الورى بكماله وجماله وجلاله وجنانه الريان لا شك أن محمدا خير الورى ريح الكرام ونخبة الأعيان تمت عليه صفات كل مزية ختمت به نعماء كل زمان والله إن محمدا كردافة وبه الوصول بسدة السلطان هو فخر كل مطهر ومقدس وبه يباهي العسكر الروحاني هو خير كل مقرب متقدم والفضل بالخيرات لا بزماني والتل قد يبدو أمام الوابل فالتل تل ليس كالتهتان وتل وحيد لا تتيش سهامه ذو مسميات موبق الشيطان هو جنة مني يرى أسماره وقطوفه قد ذللت لجناني ألفته بحر الحقائق والهدى ورأيته كالدر في اللمعان قد مات عيسى متركا ونبينا حي وربي إنه واقاني والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قائدا بمكاني إن تزنيت ابن مريم عائشا فعليك إثباتا من البرهان فأنت لاقيت المسيح بيقظة أو جاءك الأنباء من يقظان انظر إلى القرآن انظر إلى القرآن كيف يبين أفأنت تورد عن هدى الرحمن فاعلم بأن العيش ليس بثابت بل مات عيسى مثل عبد فاني ونبينا حي وإني شاهد وقد اكتتبت قطائف اللقيان ورأيت في ريان عمري وجهه ثم النبي بيقظتي لاقاني إني لقد دهيت من إحيائه وهل إعجاز فما يعني يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وباس ثاني يا سيدي قد جئت بابك لاهقا والقوم بالإكبار قد آتاني يفري سهامك
قلب كل محارب ويشج عزمك هامة الصبان لله درك يا إمام العالمين أنت السبوق وسيد الشجعان انظر إلي برحمة وتحنن يا سيدي أنا خير الغلمان يا حبي إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني من ذكر وجهك يا حديقة بهجتي لم أخلق في لحظة لا في آني جسمي يطير إليك من شوق على يا ليت كانت قوة الطيران اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.